السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة البساطة الشيوات مع أمينة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم اليوم وانتم بأحسن حال. وصفتنا اليوم كيكة بحال جميع الكيكات اللي كنقدم لكم، بمذاق رائع ومنظر جميل. وبلا ما نطول عليكم تابعوني باش تشوفوا جميع المراحل وطريقة التحضير. بسم الله، غادي نبداو على بركة الله. غادي نحتاجوا لهاد الوصفة قبيصة ديال الملح، 5 ديال البيضات، وغادي نطربو مزيان بالخلاط الكهربائي. وانا كنطرب كنزيد كاس ديال الزيت، كاس ديال ساليدة، وكنطرب مزيان. والعبار دائما بكاس العنبة. من بعد غادي نزيد 2 ساشيات ديال الفاني وكاس ديال الزيت، ونعاود نطربو مزيان بالخلاط الكهربائي. ومن بعد غادي نزيد كاس ديال الحليب، وواحد الياغورت بنكهة الحامض، وواحد المعلقة صغيرة ديال نكهة الحامض. بالنسبة للدقيق، أنا قدوني 4 الكيسان ديال الدقيق الأبيض، دقيق الحلويات، و2 خمارات،
وغادي نطرب بالخلاط اليدوي. من بعد غادي ناخد المول اللي غادي ندخلو الفران، غادي ندهنوه بشويه الزبده ونرشوه بالدقيق، واي مول عندكم يمكن لكم تستعملوه. وغادي ندخلو الفران على درجة الحرارة 180 ونشعل عليه من الفوق لتحت ونخليه حتى يتحمر، عاد نخرجه. الكيكه ديالنا ها هي وجدت كيف ما كتشوفوا. غادي نغطي عليها ونخليها حتى تبرد عاد باش نحيدها من المول. وهذه هي الكيكه كيف ما كتشوفوا، كتجي محمره ولذيذه بزاف. دابا غادي ندوزو باش نديرو ليها الديكور. انا دهنتها بالنباج ودرت ليها شويه ديال الكاوكاو كونكاسي اللي حمرته من قبل، ودرت ليها لاصوص ديال الفراز. داك الفراز كيتاوى مع نكهة الحامض، وكل واحد باش ما بغى يديكوريها.
صدقوني هاد الكيكة كتجي لذيذة وبنينة بزاف ورائعة، كلشي كيحماق عليها الصغير والكبير. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا وعجبتكم هاد الوصفة وتجربوها في بيوتكم وتاكلوها مع وليداتكم بالصحة والراحة. وإلى اللقاء وإلى وصفات أخرى إن شاء الله. وكيف ما عودتكم غادي نقطع لكم طرية باش تشوفوها كي جات من الداخل، وبالصحة والراحة.